شوف الشاب العربي اليوم واش فاق ما فاقش ولد الكلب. خويا هو الاول، ماشي انا هو الاول. شحال تيتخلص بنادم مثلا فاش مشى المالكي لدبي؟ انا عارف شحال شاد، ولكن واش غيعطوا لي؟ شديت 10 مليون وانت خديتي مليون. انا راه الفلوس عندي، راه شديتها غير فرقتها. انا شديت 10 مليون ما تقدش تقولها، راه فكري خديت 3 مليون. انت علاش كتبغي تجبدني وانا كنحترمك اصاحبي وعمرني ما نتلاقى معاك ولا نهضر معاك؟ علاش كتكذب اصاحبي؟ علاش؟ ديك الشخصية عارف شحال تيتخلص بنادم مثلا. قول راه خدا 10 مليون. قول لي مهدي واشم انا هنا، انا واشم هنا تشي كيفارة، هاي واشم هنا تشي كيفارة. قول لهم ليو مهدي مشى وتخلص 10 مليون والوطيل على حسابهم، والمدير ديال المشهد بغى يشوفني. مشى المالكي لدبي، انا عارف شحال شاد. بحال ليونيل ميسي بغى يشوفني، وانت اخويا غادي تصور الماكلة وكتقول لك الناس اللي لاباس عليهم راني هنا عرضوا عليا. هذاك الجن تا هو ما قالوا جن تا جن، ما عرفتني ندبر على هذيك الطوموبيل فيراري ما عرفت منين مدرحه بديتي دير فيها. تا واش هبيل ولا بال؟ المورفين نجيبو ستريت ما غيعرفش يدوي، ما غيعرفش يدوي، ما كيعرفش يدوي، ما كيعرفش يدوي مباشرة. شوف شديت اخويا 10 مليون وانت واخد اخويا مليون، والطياره على حسابهم وما داوكش في هذيك، داوك ديال الكاربير. انا راه غادي يديرها، غادي يديرها. انا بحال ليونيل ميسي كان واخد بيبسي واخا ما ديرش اشهار من كراميتي، درت واحد الفيلم بحال الدري الصغير ديال ميخيات بقيت كنتفرج فيه. انت غادي يديرها، تسير راه واعر عليك. انا راه ماشي واعر عليك، ماشي واعر عليك. انا قل منك بزاف، وهذيك القلة ديالي هي السر ديال خلاتني واعر. انا الوعوريه عندي في القلة، قلة تواضع جميل. انايا ليو ميتي غادي في الطيارة ب 14 مليون الي و14 retour على حسابهم، ودير interview ما عقلتش اش كنقول. فايق متمان فايق من نعاسه بزاف وما عاودتش معاه. مورفين عاود معاه 20 مرة مع الجن، سولو الجن. انا كنقول ليه وخاص الدراري يقطعوا البلية وانا الكاو، خاص الدراري اضحك معكم كاو بالنعاس، خاصهم يقطعوا البلية وحنا وكينغسلي وانا وما عرفتش كندير هنا سيدي ربي. المورفين غادي مساحي وكيسحب راسو، راه الدولة كتشوف داكشي اللي غيقول وقال لها سبريسي اللي غيشوفوني بوصفو تا هو اللي كيتفتف عليهم اللي يدي باردين. وحتى انا الهيبة قلت لي ما نعاودوش الجن الله يحفظك. قول لهاد الميسر بديت نقول انا الحمد لله وهاد الناس غنولي ممثل وكذا. نهار هذيك 10 مليون تهلا مشيت عطيتها للجمعية، الجمعية اللي ما بغاتش توقف معايا فاش كنطيح في مشكل، قالوا لي لا ما نهضروش مع الصحافة. ديك 10 مليون 16 مليون عطاها لينا، عطاها للدراري الصغار. اجيو نفتحوا تحقيق فين هي 16 مليون؟ الدراري الصغار نعرفوا واش شريتو بها واش درت هادشي. نرجع معكم هنا ليونيل ميسي كيسامح ما كيديرش هادشي. يعني المالكي عارف واش خدا، سير خديت عليك 10 مليون هكا. ويلي كيكذب على بنادم. انا والله الا كيكذب على بنادم. خاصك تكلاشيه. لا ماشي دابا. لا كراميتي ليو انكارا. والله يا ميسي كيدير بحالي، اقسم بالله. قال لك مش مكلف شي مغربي من الجامعة ديال المغرب وشكيت.